على كل حال كان الفوز مستحق، ونهدي كجزائري نهدي هذا الفوز الى جميع الدول العربيه، وهذا شعارنا كجزائري، شعارنا ارفع راسك يابا، ارفع راسك يابا. إنا فخورين كجزائري، انا فخور كجزائري، وشكرا. 1 2 3 viva l'Algérie، ويحيى بوتفليقه، يحيى بوتفليقه، ويحيى بوتفليقه. نهدي هذا الفوز لكل الشعب الجزائري بصفة عامة، والعقوبة ان شاء الله les Allemands نتكاو عليهم كيما تكينا عليهم في 82 ان شاء الله. 1 2 3 viva l'Algérie. ونهدي هذا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله أن جاء هذا الفوز بمناسبة حلول رمضان المعظم، شهر محرم عند المسلمين، ونهدي هذا الفوز لجميع العرب والمسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نشكر ربي اللي كان معنا، والانتصار هذا نهدوه لكامل الشعب الجزائري والأمة العربية، وان شاء الله في رمضان. حنا كي كنا نقول لهم فوتوا رمضان هنا ما كانوش مأمنينا، كي كنا نقول لهم باللي فوتوا رمضان هذه ما كانش. هذا الفوز نهدوه لاخواننا الجزائريين واخواننا فلسطين. 1 2 3 viva l'Algérie. Bon نهدي هذا الفوز كاع الجزائريين والامه المسلمة والعرب وكاع المسلمين، ونقول لهم هذا الفوز جانا في رمضان. 1 2 3 viva l'Algérie. مبروك علينا، c'est une réalisation، الله يبارك les jeunes داروها، العقوبة لل quart de finale ونشوفوا ال retour مع الالمان واش نديروا معاهم.